إذا ندوزو دابا لواحد التمرين تطبيقي شامل. دونك بغينا نحسبو الليميت عندما يؤول إكس إلى زائد من النهاية ديال اف دو إكس. إذا غنعوضو هي الليميت عندما يؤول إكس إلى زائد من النهاية ديال واحد على جوج إكس ديال هاد الدالة. غادي نحاولو نعملوها واحد على جوج إكس ناقص جذر ديال إكس ناقص واحد. هنايا لداخل غادي نعمل بإكس أو كاري ولا بإكس بحال بحال. إذا غنعمل بإكس أس اثنان. إذا لداخل عامل واحد ناقص واحد على إكس ناقص واحد على إكس أس اثنان tout simplement. Donc ce qui est égal à la limite quand x tend vers plus l'infini ديال واحد على جوج إكس. وهنايا غادي نفكك هداك الجذر. دونك تولي الجذر ديال إكس أس اثنان عندي الجداء جذر إكس أس اثنان عامل الجذر ديال واحد على إكس ناقص واحد على إكس أس اثنان. إذا الجذر ديال إكس أس اثنان هي القيمة المطلقة ديال إكس، وهنا إكس يؤول إلى زائد من النهاية. إذا إكس كياخد قيم موجبة وبالتالي القيمة المطلقة عندما هذا تدور إذا نقدرو نحيدوها تولي هي إكس. فوالا دابا نعمل الدالة كاملة. إذا ليميت كون إكس تون فيغ بلوس لانفيني ديال إكس عامل واحد على جوج ناقص داك الجذر واحد على إكس ناقص واحد على إكس أس اثنان. فوالا ودابا نعوض نشوف. إذا واحد على إكس هادو لي داخل الجذر واحد على إكس وواحد على إكس أس اثنان كيؤولو لصفر جوجهم، وبالتالي ما بداخل الأقواس يؤول واحد على جوج. واحد على جوج مضروبة في بلوس لانفيني هي بلوس لانفيني. إذا تساوي بلوس لانفيني. وغادي نرجع نكتب النتيجة هنايا. نعم وغادي نرجع نعلل لأن غادي نعلل. دونك غادي ناخد هاد 3 إكس وواحد على إكس وواحد على إكس أس اثنان. إذا الليميت عندما يؤول إكس إلى زائد ما لا نهاية ديال واحد على إكس كتساوي الليميت عندما يؤول إكس إلى زائد ما لا نهاية ديال واحد على إكس كاري كتساوي هادو بجوجهم كيؤولو للصفر. وبطبيعة الحال الليميت ديال إكس نقدر نضيفها نقدر لا لأنها باينة إيفيدونت. ليميت ديال إكس هي بلوس لانفيني. فوالا علاش أنا جيت هنا بدلت درت التعميل وبدلت الشكل ديال الدالة. إذا لأنني أول حاجة قبل ما نبدا درت التعويض المباشر ولقيت شكل غير محدد. إذا لقيت بأن واحد على جوج مضروبة في إكس كتؤول زائد من النهاية والجذر ديال إكس ناقص واحد حتى هي تتؤول زائد من النهاية، وبالتالي لقيت اف إي دونك بلوس لانفيني موان لانفيني دونك اف إي. وبالتالي دزت مباشرة درت طريقة التعميل. ندوز دابا السؤال الثاني. إذا عندنا إكس لكل إكس نربط واحد على جوج إكس هي دالة حدودية، وبالتالي هاد الدالة هادي إذا فهي قابلة للاشتقاق على كل مجال مفتوح ضمن مجموعة التعريفية، وبالخصوص قابلة للاشتقاق غتكون على واحد بلوس لانفيني. مجموعة التعريف راه هي اخ راه باينة. وعندنا دونك لكل إكس نربط جذر إكس ناقص واحد. هادي دالة لا جذرية. الهدف ديالي دابا هو أنني نبين أن هاد الدالة اف دو إكس قابلة للاشتقاق. الدالة اف عفوا قابلة للاشتقاق. إذا دالة لا جذرية ومنه قابلة للاشتقاق على كل مجال ضمن مجموعة تعريفها، وداك المجال أصلا هي معروفة على واحد بلوس لانفيني. إذا اف قابلة للاشتقاق في هاد الحالة نقدرو نقولو كمجموع أو لا كفرق. دونك قابل للاشتقاق على واحد زائد من النهاية كفرق دالتين قابلتين للاشتقاق. نعم إذا الاشتقاق يعفيني يحتمل الاتصال. ولدينا أيضا حسب السؤال السابق إذا عفوا لدينا مما يكون إكس في واحد بلوس لانفيني مفتوح. إذا دابا غادي نحسب اف بريم المشتقة. دونك لاحظوا معايا أنا فتحت المجال. علاش؟ لأن الجذر عندي إكس ناقص واحد في المقام، وبالتالي ميمكنش اف بريم ما غاديش تكون معرفة في واحد، أو الدالة ما غاديش تكون قابلة للاشتقاق في واحد. إذا اف بريم دو إكس تساوي إذا واحد على جوج إكس موان
جذر إكس ناقص واحد بريم. دونك هنا نقسم المشتقة على الفرق، دونك غتولي تساوي واحد على جوج. دونك المشتقة واحد على جوج إكس بريم هي واحد على اثنان ناقص، والعلاقة ديال الجذر إذا كما كتعرفوا الجذر ديال أو بريم غادي نذكر بالعلاقة، جذر أو بريم هي أو بريم على جوج جذر أو. فوالا، إذا إكس ناقص واحد بريم هنا في الحال أو هي إكس ناقص واحد على جوج جذر إكس ناقص واحد. نعم، فوالا، إذا غادي نحيد هاد العلاقة تساوي واحد على جوج، نرجع شوية للسطر، واحد على جوج ناقص المشتقة ديال إكس ناقص واحد هي واحد على جوج جذر إكس ناقص واحد. غادي نوحد المقامات، دونك المقام الموحد هو جوج جذر إكس ناقص واحد. بالتالي هنايا غادي نضرب في جذر إكس ناقص واحد ناقص، وهنايا ديجا عندنا المقام كاين، إذا ناقص واحد مغادي ندير والو، تساوي. لاحظوا معايا غادي نضرب في المرافق ديال العدد اللي الفوق، المرافق ديالو وغادي نقسم عليه. إذا جذر إكس ناقص واحد ناقص واحد، المرافق ديالو هو جذر إكس ناقص واحد زائد واحد، غادي نقسم على جوج. دونك جوج جذر إكس ناقص واحد غادي نقسم على المرافق أيضا. وما تنساوش أن لي بارونتيز راه مهمين بزاف. إذا البسط غادي يكون عندي مطابقة عامة، يعني الثالثة غتكون أ أس اثنان ناقص بي أس اثنان. إذا غيكون عندي الجذر إكس ناقص واحد أس اثنان ناقص واحد أس اثنان، هنايا إكس ناقص واحد الجذر غادي يمشي مع الأس، دونك غادي نحيدو، تبقى ليا إكس ناقص واحد، وهنايا واحد أس اثنان هي واحد. إذا فينالمون شابي مشيت عندي، إذا اف بريم دو إكس الصيغة ديالها يعني إكس ناقص جوج في الفوق لتحت جوج جذر إكس ناقص واحد عامل جذر إكس ناقص واحد زائد واحد. فوالا، وغادي نأثر النتيجة. إذا هذه هي النتيجة، إذا هذه هي الصيغة ديال اف بريم، أنا بينتها قابلة للاشتقاق ولقيت المشتقة. ندوز دابا السؤال الموالي، يعطي جدول تغيرات اف. إذا باء يعطي جدول تغيرات، إذا عندنا اف بريم، لاحظوا معايا تكتب على شكل إكس ناقص جوج على جوج جذر. إذا مهما يكون إكس من واحد بلوس لانفيني مفتوح، شنو عندنا كنعرفو بأن الجذر، دونك الجذر موجب، جذر إكس ناقص واحد موجب، أكبر قطع من الصفر هنايا غيكون، ولا زدت عليه واحد دونك بيبقى أيضا أكبر قطع من الصفر. إذا شنو كنستنتج؟ إذا الإشارة ديال اف بريم لإكس هي نفس إشارة، دونك ولا مرتبطة، نقدر نقول مرتبطة بإشارة إكس ناقص جوج، ولا هي نفس إشارة إكس ناقص جوج على المجال واحد بلوس لانفيني. وبالتالي إذا غادي ندير الجدول و اف بريم، نقدر ندير الخانة اللي فيها اف بريم، نقدر ندير اف بريم دو إكس ولا ندير إكس ناقص جوج بحال بحال، لأن لهما نفس الإشارة. إذا فوالا، الخانة الأولى غندير فيها إكس، السطر الأول إكس، السطر الثاني غندير فيه اف بريم دو إكس ولا إكس ناقص جوج بحال بحال. ونعم ندير إكس ناقص جوج. وفي السطر الأخير غندير اف بريم، غندير اف عفوا اف دو إكس. نعم، وهنا المجال إذا من واحد بلوس لانفيني في الخدام. إذا الدالة إكس ناقص جوج، غادي هنا من الأحسن ندير اف بريم عفوا لتحت، راه اف دو إكس ماشي اف بريم دو إكس لتحت. إذا اف بريم دو إكس ما معرفاش في واحد، لأن لاحظوا معايا واحد في المقام، هنا اف دو إكس يعني صحيتها. دونك اف بريم تنعدم في اثنان هي عبارة عن حدودية، دونك هذا إكس ناقص جوج عفوا، دونك عبارة عن حداني من الدرجة واحد تنعدم في جوج. إذا الإشارة ديال أ موجبة، وبالتالي على اليمين ديال جوج بيكون موجب،
وعلى اليسار بيكون سالب. وهنايا اليسار غنكتفي فقط بالمجال بين واحد وجوج. اذا الدالة اف غتكون تناقصية. لاحظوا معايا اف راه معروفة في واحد ولكن ما قابلش للاشتقاق، ومن جوج بلس لافيني بتكون تزايدية. هنا غادي ندير الصور. اذا صورة واحد هي واحد على جوج، صورة جوج هي صفر، والليميت راه حسبتها في السؤال الاول اللي هي زائد ما لا نهاية. اذا هذا هو الجدول المطلوب. غادي ندير ليه العنوان جدول اشارة اولا جدول تغيرات الدالة اف، وندوز السؤال الموالي. اذا لدينا حسب ما سبق. هنا بنا نبينو بان الدالة جي لها تقبل دالة عكسية. دونك لدينا حسب ما سبق اف قابلة للاشتقاق على المجال واحد بلس لانفيني، يعني ان ومنه ان الجي، اذا الجي حتى هي قابلة للاشتقاق، اذا فهي متصلة على واحد بلس لانفيني. وهذه خاصية كنا درناها في الدرس، كنتو درتوها. اذا قابلة للاشتقاق كتعطي الاتصال. اذا بما ان اف قابلة للاتصال فان جي متصلة على جوج بلس لانفيني. علاش؟ لان جي هي القصور ديال اف على جوج بلس لانفيني. اذا هنا عندنا اتصال على المجال كبير، وحنا بغينا الاتصال على جزء منه اللي هو جوج بلس لانفيني. نعم، والصيغة ديال جي راه هي نفس الصيغة ديال اف. فوالا، اذا حنا بينا الاتصال باستعمال اشتقاق. ندوز دابا الى الرتابة. اذا حسب السؤال السابق، ولدينا حسب السؤال السابق اذا جي كي دايره في المجال جوج بلس لافيني باينه دونك تزايديه قطعا على المجال جوج بلس لافيني. اذا شنو كنستنتجو؟ اذا جي متصله وتزايديه قطعا على المجال جوج بلس لافيني، وبالتالي جي تقبل دالة عكسية جي موان معرفة على مجال جي بحيث ماذا؟ بحيث جي هو الصورة. إذا جي كتساوي جي ديال المجال أو لا اف بحال جي ديال المجال جوج بلس لانفيني. نعم، اللي هي أيضا اف ديال جوج بلس لانفيني، لأن جي دو اكس كتساوي اف دو اكس على المجال. نعم، تساوي. إذا حنا بينا بأن اف راه متصلة وتزايدية قطعا، وبالتالي صورة هذا المجال غتكون هي اف لاثنان. وهنا غنديرو الليميت عندما يقول اكس إلى زائد ما لا نهاية. اف لاثنان راه حسبناها هي صفر، و الليميت ديال اف دو اكس هي بلس لانفيني. إذا المجال اللي بغينا حنايا جي هو صفر بلس لانفيني. وندوز السؤال الموالي. إذا بغينا نبينو دونك جي موان زان. إذا الطريقة العادية هي التالي: ليكون إكس ينتمي تناخدو إكس من جي. إذا كنقلبو الأدوار ديال إكس في إكريك، و إكريك من إي بحيث كناخدو جي موان زان ديال إكس كتساوي إكريك، سيتادير تكافئ. هنا غادي نرجع، معنديش الصيغة جي موان زان، غادي نرجع للجي، وبالتالي هادي تكافئ أن جي ديال إكريك كتساوي إكس. هنا تناوض بالصيغة ديال جي، دونك جي دو إكريك هي واحد على جوج إكريك، الصورة ديال إكريك كتساوي إكس. نعم، إذا كنلاحظو هنا بأن إكس مكتوبة بدلالة إكريك، وبالتالي حنا غادي نبقاو غاديين، غادي نوصلو للهدف ديالنا، ونوصلو نخليو إكريك مكتوبة اون فونكسيون دو إكس، بدلالة إكس. هذا هو الهدف ديالنا. إذا هذه الطريقة العامة بصفة عامة، ولكن هنا عطاونا الصيغة ديال جي موان زان، وبالتالي غادي نستعمل طريقة أبسط اللي هي الطريقة ديال التحقق. إذا حسب الدرس كنا بينا بأن واحد الخاصية أن مهما يكون إكس من جي، إلا درتي المركب ديال الدالتين جي مع جي موان زان، جي غون جي موان زان ديال إكس كتعطينا دائما هي إكس. دونك الدالة جي موان زان خصها تحقق لي هاد العلاقة هادي.
وبالتالي انا غادي نحسب هذا المركب ونشوف واش فعلا غادي يعطيني اكس، لان ديجا غادي نستمر هذا السؤال. ديجا المعلومه اللي عطاني في السؤال اللي عطاوني الصيغه قال لك بينها، اذا الا عطاتني المركب اكس هي الداله، اذا مهما يكون اكس بصفر بلس لانفيني اللي هو جي، غادي ناخد جي رون جي موان زان ديال اكس هي جي، عفوا هي جي ديال جي موان زان ديال اكس اللي هي هاد الصيغه، غادي ندخل هاد الصيغه هادي، نعم تساوي، اذا غادي ندير الصوره بالجي، اذا واحد على جوج، وهنايا بحال عندنا اكس كبيره واحد العدد، جوج اكس زائد جوج جذر اكس هذا كامل ناقص جذر ديال نفس التعبير ناقص واحد، جوج اكس زائد جوج جذر جوج اكس ناقص واحد، فوالا تساوي. هنا نلاحظوا معايا بان ممكن نعمل بجوج، اذا ممكن نعمل ونختزل من بعد بجوج، فوالا. اذا شنو غيبقى لي في الاول اكس زائد واحد زائد جذر جوج اكس ناقص، هنايا هنا لاحظوا معايا غادي نبسط هاد جوج مع واحد مع ناقص واحد عفوا، اذا غادي نقادها باش تولي متطابقة هامة الاولى، اذا هنا راه عندنا متطابقة هامة الاولى لداخل الجذر تساوي اكس زائد واحد زائد جذر جوج اكس ناقص، إذا شنو هي المتطابقة الهامة؟ هي جذر جوج اكس زائد واحد لو تو او كاري، اذا جذر جوج اكس زائد واحد موجب، بالتالي ممكن هنا نضرب على الجذر مع استثناء بيطيرو بجوج، اذا غادي نكتب هنا التعليل لان دونك جوج جذر جوج اكس زائد واحد اكبر قطعا كاع من الصفر، نعم هاد الجذر موجب وزائد واحد دونك يولي اكبر قطعا، اذا هنايا اش غادي يشيط دونك ناقص بيدخل ناقص على المجموع بتغيير الاشاره، نختزل واحد مع ناقص واحد والجذر مع الجذر، اذا فينالمون بتبقى لي اكس، وبالتالي اذا نستنتج ان هذا هو التعبير، اذا ومنه فعلا مهما يكون اكس في جي موان زان هو هذاك التعبير اللي عطاوناهما، لان الداله العكسيه هي التعبير ديالها تعبير وحيد. اذا ندوز السؤال الاخير اللي هو اذا كيتعلق بحسب دونك حسب جي 5، اذا جي 5 سي تري سامبل، جي 5 هي اف دو 5 دونك اللي هي 5 دومي moins la racine ديال 5 moins 1 هي 4 دونك سي 5 دومي moins 2، ولو حدنا المقامات وبسطنا غنلقاو هي 1 دومي، دونك فوالا. اذا هذا السؤال الف الشق الاول فيه. الشق الثاني قال لك بين ان جي موان 1 قابل للاشتقاق في العدد واحد على جوج، اذا هنايا غادي نبينو اولا بان الجي قابل للاشتقاق في 5 وراه ديجا بينا، اذا لدينا حسب السؤال، اذا الى بغينا نرجعو نشوفو السؤال اللي بينا فيه الاشتقاق، اذا هو هذا السؤال جوج الف حنا ديجا خدمناها، اذا مخصناش نديرو التكرار. جوج الف شنو بينا بان جي، اذا جي قابلة للاشتقاق على المجال جوج بلس لانفيني، وحنا بينا فقط وبالخصوص في النقطة اللي بنا ندرسو لها إذا الاشتقاق في 5 في النقطة إكس زيرو كتساوي 5، هذا من جهة. ولدينا أيضا اف جي بريم ديال 5، إذا إلا حسبناها جي بريم ديال 5 دونك هي سي لا ميم، donc c'est la même dérivée par f donc de 5. إذا نرجع نشوف التعبير ديال f prime 5 راه هي 5 ناقص جوج، إذا 5 moins demi sur 2 racine 5 moins 1 facteur ديال racine 5 moins 1 plus 1. voilà 5 moins 2 في الفوق هي 3 على جوج، يعني جذر 4 جوج
ولتحت دونك تبقى جوج زائد جوج زائد واحد هي 3. دونك باردون انا فوا 3 نسامبليفي 3 مع 3 دونك غتولي لنا ان كار. ان كار اللي هو ديفيرون د زيرو. في الحقيقة هنايا اللي كيهمني انا في الاكثر ماشي القيمة ولكن واش كتساوي زور ولا لا. اذا جي قابل للاشتقاق ب5 والعدد المشتق يخالف صفر، اذا جي موان زا قابل للاشتقاق فين؟ فاش في جي في الصورة ديال 5 اللي هي 1/2. ولدينا إذا في هاد الحالة هادي لدينا إذا شنو هي جي موان زان بخيم. هنا في الحقيقة راه دخلت السؤال باء، لأن في السؤال باء فين عاطين. دونك هنا غادي ندير السؤال باء ولدينا جي موان زان بخيم ديال 1/2. اش كتساوي؟ كتساوي باردون 1/جي بخيم ديال 5 اللي هو السابق ديال 1/2. و جي بخيم 5 راه ديجا حسبتها هي 1/4 دونك هي 1 sur 1 كار اللي هي 4. فوالا دونك راني حسبت العدد المشتق جي موان زان بخيم ديال 1/2 بلا ما نحسب المشتقة ديال جي موان زان. فوالا نتمنى نكونوا كتستافدوا من هاد التمرين ومن هاد الملخص الشامل. الا عندكم شي اسئله ولا شي افكار ولا شي ملاحظات ما تردوش تطرحوهم في الكومنتير، ونتلاقاو في درس اخر. السلام عليكم.